صباح الخير. لا، اصبحنا واصبح الملك لله والحمد لله ولا اله الا الله وحده لا شريك له، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في صحة جيدة وفي احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. فيديو جديد ونهار جديد وصباح جديد. رجيه شوية لا طلعت الشميشه. دابا 7:30 ديال الصباح، جاية نوكل الدجاج، سبقه هو الاول عاد نمشي للمدرسة كيف العادة. كما كتشوفوا رنجيه مع الحد. الصباح كنت كرفس اكثر من العشية. الصباح كيكون داك الندى، كيكون الندى ديال الربيع، يعني كنفزق. شوفوا هاد السيد هذا داير علينا السلك من هنا، دار السلك من هنا، هادو حابسين الطريق من هنايا، الى درجه ان الناس ولاو كيخرجوا. شوفوا فين داروا الطريق، داروا الطريق في هاد الربيع، هاد الفصه ديال الوالد اللي فيها الزيتون، ولاو كيدوزوا فيها. كاينه سد عليا نسد عليك، سد عليا نسد عليك، وان شاء الله كلشي غيتسد عليه في الروضة. حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. هادشي اللي غنقول، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل فيهم، حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. راه قد حبسوا قد حلوا. الحياة دايزه بالله عطا الله، ولكن كتشوف بنادم كيقول كيدير الخايب وكيقول ما عرفتش علاش الله ما صب، علاش الشتا ما صبات، ما عرفتش علاش، ما عرفتش علاش. وراه خاص ربي ينزل الحجر، ما خاصوش ينزل الشتا على هاد الافعال ولينا كنشوفوا. الله يهدي ما خلق، والله يرحمنا، والله يدوزنا من فضله، ويا ربي ما تحاسبناش، تبعد منا كاع السفهاء وكاع ماشي غير السفهاء، السفهاء والخبيثين وكل شيء، كاع اللي في نيته شي حاجة خايبة يا ربي تبعديه منا. ايوا الحمد لله على كل حال. هنا مازال جاية مع قربت على الدجاج، ها هو الكوري ديالي. المتتبعين القدام راه ولاو عارفين الطريق، راه لا جاو يجيو عندي نيشان. مرحبا بكم. واحد جوج دجاجات ديالي خارجات، راه وحده كتبان لكم بيضة. الصراحة منظر زوين على الصباح، كاين غير الدجاج كيقوقع والفصاع نازل عليه هذاك الندى، حتى هاد الفصاع حتى هاد الفصه هاد الصغيرة اللي ما نايضاش، هي ديال الوالد. الحمد لله بعدا كنلقى مين ندوز. شوفوا الدجاجات لقيتهم خارجين. هادي راها هاد الماركة فيومي اردني، وهادي فيومي الذهبي. خارجات وشافوني بعاد، شافوني تما جايين كيجري، تقولوا تما ما كيفهموش، كيفهموا. شوفوا جايبه معايا قبل ما ندخل على الدجاج، جايبه معايا خيزوقنيه او جايبه معايا البصله. البارح ما كلاوش البصله، اليوم قال ضروري ندي لهم 1.5 كيلو ولا مع 2 كيلو، كيلو ونص مع خيزو ديال البصله. ضروري ضروري ضروري، الحماية الوقاية خير من العلاج، ياك. مهم غنخليكم. عرفتي واش غيديروا دابا؟ هاي غدير الرياضة، ها الناس اللي كيديروا الرياضة، ها شوف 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 الدجاجة عندي ما معلماهمش الرياضة، كيديروها بوحدهم. الاخرى نقزت، الاخرى غتبع. واو برافو، احسنتي احسنتي عملا. كينقزوا كيرجعوا مولفين، ولكن ماشي كلشي، غير شي وحدات هكا جوج ثلاثة معليش. المهم غندخل على الدجاج نوكلو ونرجع معكم. ما تشوفين ولا وصلتوا حتى لهنا ما تنساوش واحد like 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 like. شكرا لكم كاملين، والله يحفظكم والله يوفقكم والله يسهل عليكم والله يخلي، اهم حاجة الله يخلي لكم صحيحتكم. يلا انا راجعه معكم. ها انا رجعت معكم. هنا راه عطيت الدجاج كلا، وزعما ملي كتكون عندي الصباح كنكون محاكه شوية في الوقت، ما كنعطيهمش بزاف ديال الوقت. شوف مخليين الشرابات وجينا نشربوا في السطوله، حيت البارح عمرت كان الماء هنا في التيو في الجعبه كيكب هنا حدايا، واضطريت انني كان خاصني نعمر، وعمرت السطوله الفراغات الصانصات كلشي عمرته. المهم هادشي اللي كاين. ها هو الدجاج سارح وشي. المهم رميت كل شيء، عطيته كله، عطيته الماكلة ديالو. عندي الكوري شوية موسخ، ولكن ما عنديش الوقت باش غنظفوه كما كتشوفوا، ولكن معليش حتى الغدا ان شاء الله يكون عندي الوقت. ونشطبوا. هادشي اللي كاين. يلا بلا ما نطول عليكم، نتمنى نكون خفيفة ظريفة على القلب، وتسناو فيديو اخر ان شاء الله. هنا البصله راه عطيتها ليهم، مازال ما وصلوش ليها باش ياكلوها، هي كتبان لكم مرمية في الارض، وراه البصله غالية. المهم يلا مع السلامه، دمتم في رعاية الله وحفظه، نهاركم مبروك.